لك عساها ببخت كل من بيها حط ايده، وعساها ببخت كل من عارض الصيده. وادع من الله كون اللي يلجم المحبوب، ضعف هاي الجروح تطيح بول يده. خايب عساها ببخت كل من ما يضم مستور، او حكي الناسين يرجع بالسرى يعيده. الما يستر ويجبر لا يضم كلفات، يم ربك بعد يا عبر اللي يفيده. الغريب ولا يعارف خوفك من البيك، خوفك من اللي يسولف بجاويده. بنيتك راضية امها اللي تعارض ليش، ولك بس راجع قرارك بالعقل عيده. تريد بنيتك تعيش بسعادة وخير، حياطين 4 وتنطوها اللي تريده. ويوجد فرق.